لك شلونك حبيب؟ علي مصطفى. لك علين صاحب والله. اخ يا صاحب. لك خير، ايش بك مبين عليك مهموم؟ خير؟ عيفني ولو. خير احكي لي فضفض لي اخوي. لك يا مصطفى انا اكبر منك ب5 سنين. انت إيه؟ متجوز، انا لساتني عزابي. صار لي سنتين عم بقول لابوي جوزني، فكل مرة بقول لي ايه على موسم الجاي وعلى موسم الجاي. شغلتك محلولة روح. ها؟ شلون؟ شغلتك محلولة. شلون؟ عندي كمان. بدك تسألني شلون انا قنعت ابوي يجوزني؟ شلون قنعت ابوك جوزك؟ اها اسمع يا صاحب. بسمع. هلا بتروح بتسوي مثل ما سويت انا، بتروح بتفوت على البيت بيكون ابوك قاعد. تمام. بتشيل الكاس على طول مالك عزم وبتحزمها في الارض. ايه. قام ايش بيقول ابوك؟ بيضحك مثل ما ضحك ابوي وبيقول لك يا حبيبي فهمت عليك، وبيقوم بيجوزك مثل ما صار معي. لك شلون بدي اروح اكسر كاسه قدام ابوي وابوي راح يجوزني؟ يعني انا هيك سويت اخوي؟ لا ولو. لك جرب وشوف. سيدي خلينا نجرب هالطريقة كمان. عراس صاحب. يلا بدك شي صاحب؟ عراس سلامتك. مرحبا يوب. اهلين ابني اهلين. شو بك ابني؟ ما فهمت علي ايش بدي؟ فهمت عليك، خليك دقيقة. بوس الله يا مصطفى ايش اعطيتني نصيحة؟ إيه ها من زمان كنت بكسر كاسي مشان يجوزني ابوي. اوف ارتحت، الله يعطيك العافية يا مصطفى. اوف. جسمك عم يحكك صح؟ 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 جسمك عم يحكك. سيدي حالك زلمة يا كلب. الله يوفقك يا مصطفى، ايش ورطني مع ابوي؟